السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ طبعا بقى انتوا شايفين الجو اليومين دول عامل ازاي. جو بقى وسقعة، يعني لازم نعمل محشي. المحشي ده طبعا ما فيش بيت مصري ما بيحبهوش. النهارده قلت هعمل بقى ايه؟ مشكل، علشان اللي ما بيحبش الكرنب ياكل ايه؟ ياكل كوسة، ياكل فلفل، ياكل ورق عنب. ورق عنب ده انا مجففاه. تمام. تمام. جبت حله، انا بحب اعمل المحشي بتاعي متسبك. جبت حله ونزلت بشويه زيت زي ما انتوا شايفين. بعدين سبت الزيت يسخن، نزلت ببصلايه كبيره كده او بصلتين او ثلاثه، عاملاهم في الكبه. وقلت اشوحهم بقى ايه، وابدا اعمل المحشي. وريحه البيت كلها اتقلبت وبقت ريحه البيت كله محشي زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم المحشي ده من الاكلات المفضله واللي بحبها وبموت فيها. سبت البصلايه على النار كده زي ما انتوا شايفين. لما وصلت معايا المنظر اللي انتوا شايفينه دوت، هبتدي بقى ان انا اجيب ايه؟ الطماطم. انا ضربتها في الخلاط بس مش بصفيها. الطماطم بتاعه المحشي يا جماعه انا ما بصفيهاش. اي بقى طماطم بتعمليها في خضارك في حاجتك طبعا احنا بنصفيها، لكن انت ليه هتصفيها واحنا عايزين التسبيكه تبقى يعني ايه، تخينه ما تبقاش خفيفه. نزلت بالطماطم بتاعتي اللي انا ضربتها في الخلاط بقى وايه، وهحط بقى بهاراتي واسيب التسبيكه تتسبك لغايه لما انا اشوف ايه هعمل ايه تاني. بهارات ايه بقى اللي انا هحطها على المحشي؟ هنزل بشويه فلفل اسمر وشويه ملح زي ما انتوا شايفين. خليكم معايا ايه، خطوه بخطوه، علشان نعرف احنا بنعمل ايه. تمام. تمام. بعد ما نزلت طبعا الملح بتاعك، ظبطي ملحك علشان المحشي ما يطلعش منك عادي، هيبقى طعمه مش حلو خالص. انا ما بحبش اكتر هنا يعني حاجه، هو الملح وفلفل اسمر بس. سبت التسبيكه لغايه، بصوا سايباها هي لغايه غليت، هسيبها طبعا برضو لغايه ما تتسبك شويه عن كده. قلت اكون انا عملت ايه، مسكت الكوسه بقى كده ايه، طبعا بعد ما غسلتها قلت ان انا اقور الكوسه بتاعتي زي ما انتوا شايفين. حاولي وانتي بتقوريها ما تخليش الجناب ايه تخينه، يعني حاولي ان انتي تظبطيها، وبرده ما ترفعهاش قوي علشان ما تتخرمش منك. حاولي ان انتي خلي ايدك كده ميزانك في كل حاجه. تمام. وهعمل برده الفلفل زي ما انتوا شايفين، انا بوريك واحده من كل حاجه. طبعا كلنا بنعرف نعمل، بس عشان اللي ما بيعرفوش ان شاء الله، مش طبعا الناس كلها اساتذه وما شاء الله، بس بيبقى في عرايس جديده وكده بتبقى محتاجه ان هي معلومه صغيره كده، واحنا بنحاول نفيد على قد ما بنقدر. بصوا التسبيكه بتاعتي كانت اتسبكت زي ما انتوا شايفين كده، بس هطفي عليها واسيبها تهدى لغايه بقى ايه ما اشوف هعمل ايه تاني. طبعا حطيت الكوسه والفلفل بتاعي في ميه بملح. تمام. وجبت بقى ايه، كنت الرز بتاعي غسلته والخضره كنت غسلتها وخرطتها صغير. وكمان انتوا عارفين ورق عنب انا محضراه. وجبت الطبق الحلو اللي انتوا شايفينه دوت. انا بحب احط في قعر الحله او قعر البرام بصل شرايح، طماطم شرايح، جزر شرايح، بيدي طعم حلو، اصلا عندي بيحبوا ياكلوه مع المحشي. تمام. انا هنا هعمل المشكل في البرام، وهعمل الكرنب في الحله. انا بعمل ده وده ليه؟ علشان في عندي ما بياكلوش مشكل، بياكلوا كرنب بس. تمام. لكن انا بحب الحمد لله رب العالمين بحب كل انواع المحشي. طبعا ايه، حطيت الطبقه اللي من تحت زي ما انتم شايفين، فرشتها بقى بصل وطماطم وجزر بقى وايه، لزوم بقى البرد والتكتكه والسقعه، بنحب ان احنا ايه نفتكس بقى، ونحب ناكل الاكل ايه سخن مولع. زي ما انتم شايفين انا نزلت بالرز بتاعي اللي انا غسلاه ومصفياه كويس جدا، ونزلت بقى عليه بالتسبيكه اللي هي اتسبكت وبردت. انا ما بحب، ولا عايز بالله من كلمه انا، بحب احط تسبيكه كويس عشان انا بحب المحشي بتاعي يبقى محمر كده، الطماطم باينه فيه. ونزلت بنص الخضره عشان طبعا انتوا عارفين انا لسه هعمل محشي كرنب. وانا بقى ايه بحب اعمل التكايه دي بقى، بجيب بصلايه مقطعاها خشن كده، وانزل عليها بشويه ملح وفلفل، وافركها بايديا، وابتدي ان انا احطها على الخلطه بتاعتي كده نيه، غير اللي انا مسبكيها. عايزه اقول لكم التكايه دي بتودي المحشي في حته تانية خالص، بيبقى حلو جدا جدا. اعمليها وجربيها مش هتخسري حاجه، عجبتك اشتغلي بيها، ما عجبتكيش الغيها. احنا بنقترح على بعض افكار. تمام. وهنزل بقى بالملح، وهنزل بفلفل اسمر، وهنزل برضو بتكايه تانية شويه كزبره ناشفه، برضو بتخلي المحشي برضو ايه طعمه تحفه وجميل. يبقى اول تكايه البصلايه دي جربيها هتعجبك جدا. وتاني تكايه ايه الكزبره الناشفه. وطبعا بقى بنزل بشويه زيت كده، واقلب بقى الخلطه بتاعتي، يلا اديله كده كله مع بعضه، علشان بقى ابتدي بقى ان انا ايه اخش الماتش بتاعي اللي هو ايه بقى. هبتدي بقى ان انا احشي بقى المحشي بتاعي كده. انا مش هرص المحشي دلوقتي،
انا هحشي واحط كل اللي انا حشيته في السيرفيس، وبعد كده هبتدي بقى ان انا ارص البرام بتاعي. حطي كل حاجتك، احشي كله وبعدين رصي، علشان خاطر ايه؟ عايزه تحطي كوسه من تحت، ورق عنب من فوق، فلفل من الجنب، انت ظبطي ايه حالك. عايزه اقول لكم انا بحب دايما اعمل الكوسه مع ورق عنب، علشان ورق العنب بيدي مزازه جامده للكوسه، بيبقى طعمها حلو جدا. ما بحبش بصراحه عصر الليمون والكلام ده، لا لا. ورق العنب بينزل في ميته بمزازه، بيخلي طعم الكوسه روعه. طبعا انت بتحشي الكوسه ما تمليهاش قوي علشان ما تتفضاش منك، لازم تسيبي حته من فوق. ونفس النظام الفلفل بتاعي زي ما انتم شايفين. بصوا انا سايبه قد ايه، انا وريتكم في الكوسه ووريتكم في الفلفل. زي ما انتم شايفين في حاجات صغيره كده، بس ايه الحاجات دي بتفرق كتير وانت بتشتغلي يعني في الحاجات اللي انت بتعمليها. تمام. تمام. هبتدي بقى ان انا كمان احشي ورق العنب اهو زي ما انتم شايفين. بصوا، عايزه اقول لكم انا الوحش العنب، ورق العنب ده انا مفرزاه، يعني بحب كل حاجه افرزها والحمد لله رب العالمين. طبعا انتوا عارفين كمان ان الكرنب الشتوي بيبقى معسل جدا وجميل، بيبقى طعمه روعه وتحفه يعني. زي ما انتوا شايفين بصوا ورق العنب بعمله ازاي، واحده واحده كده حاجتك بتعمليها وانت واقفه بتستغفري ربنا وتذكري الله دايما وانت في مطبخك، هتلاقي امورك ماشيه تمام التمام وزي الفل، وكل حاجتك بتطلع مظبوطه ما فيهاش اي غلطه. تمام. قلت بقى ايه، انا اكمل الحشو بتاعي، وابتدي بقى اجي ارص معاكم البرام بتاعي ايه اللي انا هحطه في الفرن على طول. كنت خلصت الحشو بتاعي. طبعا انت بتجيبي كميتك على حسب ما انت عايزه، بتزودي بقى في الكوسه، بتزودي في ورق العنب، بتزودي في الفلفل، على حسب الحاجه اللي انتوا بتحبوها. انا اهو معاكم اهو زي ما انتوا ماشيين، ماشيه معاكم خطوه بخطوه. زي ما انتوا شايفين حطيت شويه ورق عنب من تحت، هبتدي احط عليها او جنبها كوسه. انت بقى عارفه بترصي ايه حاجتك ازاي. تمام. انا بصوا حطيت في الجنب فلفل، انا عايزه احط كوسه وبعدين احط في ورق عنب تاني من فوق شويه كده، علشان بينزل ايه مزازه كده، بيبقى طعمه تحفه وجميل. وكل حاجه نعمه من ربنا، ربنا يديمها هنا نعمه يا رب. انا هنا كنت خلصت معاكم ايه المحشي اللي هو بتاع اللي هو المشكل. تمام. تمام. خلصته بقى هركنه وارجع اقول لكم هعمل ايه بعد ما اخلص كمان محشي الكرنب. تمام. انا مش هسويه دلوقتي عشان احط كل المحشي لازم يبقى يستوي كله مع بعض. نزلت برضو جبت حله ونزلت فيها برضو بصل شرايح، طماطم شرايح، الجزر شرايح، بيبقى طعمه حلو جدا، هيعجبكم قوي. طبعا بيشرب من المحشي وبيبقى طعمه جميل جدا جدا. بتحطيه من تحت عشان ايه؟ طبعا ان شاء الله انتي شاطره وكل حاجه ومش هيلزق منك ولا اي حاجه. تمام. تمام. بعد كده هجيب بقى ايه نفس الخلطه بتاعتي. جبت الكرنب بتاعي، الكرنب الشتوي بيبقى معسل وطعمه روعه جدا وابيض وجميل وزي الفل زي ما انتم شايفينه. استغلوا بقى الفرصه وهاتوا بقى كرنبايه كده كبيره كده ولا اتنين، وابتدوا بقى ان انتوا تسلقوهم وفرزوهم، علشان ايه؟ كل سنه وانتم طيبين، عشان رمضان بقى ودخلت رمضان بقى ابتدي استعدي وهاتي حاجتك، علشان خاطر ايه؟ يعني ايه؟ تبقى حاجتك عندك في الفريزر وتطلعي على طول كيس الكرنب يفك وتبتدي ان انت تحشيه، علشان ايه؟ يبقى جنب الاكل او كده. رمضان وقته ضيق وانتوا عارفين لازم نعمل تحضيرات لرمضان. ان شاء الله باذن الله بقى ايه الفتره الجايه عندي مناسبه ان شاء الله، عقبال عندكم كلكم يا رب، فرح اخويا. طبعا انا مش هقدر افرز اي حاجه، حاجات عايزه افرزها وحاجات عايزه اجهزها. بس قلت بعد ما اعدي الفرح على خير ان شاء الله عقبال اولادكم يا رب وتفرحوا بيهم، ايه هبتدي ان انا اعمل. خلاص كنت خلصت بقى زي ما انتم شايفين بقى المحشي المشكل والمحشي الكرنب والدنيا زي الفل وتمام التمام. ميه الكرنب غير ميه محشي المشكل. جبت بوله بقى، عندك شوربه تمام التمام، ما عندكيش ميه دافيه او ميه من الحنفيه كله شغال. نزلت بملح مش كتير عشان احط ملح في الخلطه وملح في التسبيكه. والتكايه التالتة بقى هنا عندي ايه؟ معلقه صلصه. تمام. الصلصه اروح جايه بقى مدوباها كويس جدا في الميه زي ما انتم شايفين، واجيب الطبق بتاعي بقى، لازم تكه الطبق دي برضو تحطي الطبق على المحشي من فوق، وابتدي ان انت تنزلي بالميه بتاعتك واحده واحده. احنا عارفين ان المحشي المشكل ده يا جماعه بياخد البرام او الحله نص، مش ما يعلاش اكتر من نص، علشان عندي المحشي ده الكوسه بتنزل ميه وزي ما انتوا عارفين. انزلي بميتك واحده واحده، ما تنزليش بالحاجه مره واحده علشان ما تبوظيش الدنيا. تمام. انا نزلت اهو معاكم بنص البرام. بعد كده هعمل ايه؟ هبتدي بقى ان انا اجيب
ورق الفويل بتاعي، وابتدي ان انا اقفله من فوق بقى كويس جدا. ليه بقى؟ واحطه ايه في الفرن. عايزه اقول لكم هيبقى هتشوفوا ريحه بيتكم هتبقى عامله ازاي. المحشي اللي في الفرن ده برضو بيفرق كتير كتير، بيبقى طعمه جميل جدا وبيبقى طعمه حلو قوي. مش دايما تعملي في الحله، حاولي تنوعي. تمام. جبت برضو الكرنب وحطيت برضو زي ما انتوا عارفين الميه بتاعتي. الكرنب بقى احنا بنسيب اول صف نص يبقى باين، الصباع اول صف يبقى نصه باين، تاني نص الحله، وده اول راق بس اول صف كده كرنب بيبقى نص الصف باين. خلاص كده هبتدي بقى ان انا ايه، زي ما انتوا شايفين ابتديت ان انا حطيته على النار وطلع معايا. يا نهاري على ريحه البيت. عايزه اقول لكم ريحه البيت روعه، ريحه البيت اتقلبت كرنب زي ما انتوا شايفين. وعايزه اقول لكم انتوا عارفين ان المحشي ما بيتاكلش غير سخن مولع جدا عشان يدفينا. عايز تعملي محشي لوحده اعملي، عايز تعملي فراخ جنبه وشوربه اعملي. احنا طبعا عشان احنا بنظبط ميزانيه والدنيا والغلا اللي احنا فيه بنحاول نجيب الفراخ نطبخ عليها، والمحشي نعمله يوم لوحده. وممكن تقمري معاه عيش، بيبقى طعمه تحفة وجميل وكل حاجة نعمة من ربنا. ربنا يديم علينا وعليكم الستر والصحة يا رب، ويبارك لكم في أولادكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك في قناتي. دبري ووفري في مطبخ نوجة، وربنا يحسن ما بين ايديكم.